ساحة الشطرنج تحت عيون يدين الكبار، محرجين الأذكياء بإيقاع عيدان القصر. ما هو كبر السن والفارق على بين وعمار، بين قوسين الفكر والله رزاق الوهب، والبقاء المحتسب للمبدعين من الحرار. وفي النهاية لا ينال إلا البقاء المحتسب، ومن يحاول يقفز الحاجز ياتي من جوار. أما ذكر ما يشرف ولا اسم من ذهب، والطفيلي لو بنى بيته بصناع القرار، بعد بكرة اجتماع الناس فضاضة نشب. يا وجيه القادة اللي طوروا معنى ابتكار، يجمع جزل الموقر والهزيل أخطر نسب. في زمان بنيته تعطيك هزات انهيار، والعجيب ان الصحافة برمجت روس العرب. كل من كح وتنحنح قال انا وجه النهار، واستباح الهرج وحجاجه غدا عنده شنب. ما درى ان اللعب تدشين النقاوة واحتكار، في نطاق المتسع والناتج يعود شبب. والقوي يرقب جداره، والمتابع لخيار لو يصفق في جماده ويتقاعس فيه رجب. ومن يكلل بالنجاح ويدخل قليم اعتبار، لا يشيل الغطرسة ويلون أطراف الهدف. والصراحة ساحة الشعر أصبحت لعبة كبار، والله يكافي الصغاير من مجمعتها الحقيقة.